انت كل عقلك تريد ساره؟ تعرف امها مو زينة، شلون ناخذ لك بنتها؟ شو اخويا فرحان اليوم؟ فرحنا وياك، خلينا نشوف على شنو فرحان. انا فرحان، اعطاني اخ زينة وام زينة. انت اختي الكبيرة، وانا راح اطلب منك طلب بس كنت تحققي لي اياه، اللي هو طلب كنت تحكين يم امي الي تدري بي اذا اتزوج انا. خويا تريد لك مرة؟ سمك على مرة، كم مهيدي عندنا هو هالوحيد هذا، شو وقت نفرح فيك؟ اخلي امي تشوف لك مرة. خويا شوفي لي مرة، يا مرة شوفي لي، انا معتمد عليك. يعني تحبنك بنيه صارت 3 سنوات وما تقول لنا مهدي؟ غير تقول لنا نخطبها نشوفها منين هاي من هي؟ شنو ما تعرفينها؟ ساره جيراننا، صار 3 سنوات احبها، انت ما تدرين؟ ساره جيراننا؟ تحكي صدق عود انت مهدي؟ والله ما اعرف، خلنا نحكي ويا ام عود ويا امي تحكي وياك. ايش بيش وصفنتي؟ سامعه شي على هاي العائلة؟ ترى ساره خوش بنيه. مشينا مشينا خل نروح لامي. غزل ايش بيها ساره؟ يمه ايش بيها ساره؟ من ساعة غزل ضلت متمت ساره وسارة، انا صايد اخذها على سنة الله ورسوله، ايش بيها قولي لي. مهدي هاي امي احكي وياها، لا اقول لك على بنيه ولا تقول لي. يما ايش بكم تتعاركون؟ بس قولوا لي شنو السالفة؟ يما قولوا لي يا ساره تحجون عليها، قولوا لي. يما سوت نفسك ما تعرفينها. يما ساره جيراننا، من ساعة حاكي غزل عليها، اقول لها تقدمي لها وحبه 3 سنوات ضلت متمت وتقول لي خلي امك تقول لك. يما ساره ايش بيها؟ يما ساره ايش وقت تعرفت عليها؟ ايش وقت شفتها؟ ساره هاي جوارينا؟ لا يما. يما ساره ايش بيها؟ انت تحكي على ساره، غزل اختي تحكي على ساره، هسه غير تفهمين ايش بيها. انت كل عقلك تريد ساره؟ تعرف امها مو زينة، شلون ناخذ لك بنتها؟ هي البنت تطلع على امها، شلون ناخذها يعني؟ ايش عرفك من ساره انت؟ هاي يما ستي ما قابله على ساره ولا غزل قابله على ساره. انا البنية اخذها وصار 3 سنوات احبها وموعدها بزواج، اخذها لو اعرف انهزم بيها. هذا اخر حل. يعني تاخذها؟ اخذها بس ما لها قاعدة ويانا بالبيت. احنا ما نقعد هيك بنيه، ما نتشرف بهيك بنيه، امها كانت قبل الها ماضي ولها سوابق. ما نقدر ناخذ هيك بنيه. انت راح تاخذها يما، بس انا ما راضية عليك من قلبي الى ربي، ما ارضى عليك ما دام راح تاخذها. يما لا ترضين علي، ما طول انا حقاني والبنية شريفه، امها مو زينة، شو علي بيهاني؟ انا اخذها البنية والله يسهل. ثمان لا.